عسلامة ومرحبا بكم. اليوم رجعت لكم بشوربة عدس على طريقتي انا. donc شوربة عدس وبصل بنينة، وخاصة فيها تقلب الطقس نتاع les grippes، donc تصلح بالقدا، وخاصة اللي يحب يعمل régime. donc خذيت les doses هذوما نتاع العدس اللي هو presque نتاع 3 كيسان طرابلسي، 3 كيسان طرابلسي. donc هذوما هاو المقادير اللي عنده هكايا. donc ومعاهم بصله، اربع خمسة كعبات بصل صغار، donc تجيك بصله كبيرة وواحدة متوسطه ولا واحدة صغيره. عندي 5 سنون ثوم، ولهنا عندي مغرفتين كليل وزعتر، والكليل اكثر من الزعتر. هنا شطر مغرفه تابل، ربع كرويه، مغرفه فلفل الاكحل، خاطر الكركم ما يعطي المنافع نتاعو كان بالفلفل الاكحل، شوية زعفران، اليانسون النجمي، وهنا شوية ملح، ومن بعد ندوق ونعدل الملح نتاعي. donc هذه المكونات. في البرود مش نحط الفحات نتاعي الكل في الزيت. bien sûr تحطوا الزيت ال quantité اللي تحبوا عليها نتوما، المهم ما تجيش مزيته برشا باش ما تقلقش المعده. باهي، خذيت بغو معبي بالماء، باش نحط في وسطه العدس نتاعي، نغسله ثلاثة مرات، نخليه يتنفخ حكاية نص درجة كي ما اكثرش، خاطر فيسع ما يتطرشق العدس هذا، ما عندوش روح. donc خليه يتنفخ شوية ومن بعدين نغسله ثلاثة مرات، نحي له التراب والغبابر الكل كي، ومن بعد كي نرميه في الطنجره نتاعي. هنا البصل، الثوم نتاعي فرمتو، الثوم نتاعي فرمتو باش نحطو الكل على نار. كل شيء يتحط في البرود. donc هذه المية الثانية اللي غسلت فيها العدس نتاعي. donc حبيت نوريكم كمية الوسخ والغبره، رغم اللي انها مية ثانيه. تغسلوه ثلاثة مرات مليح مليح لين تنحيو الغبره، ومن بعد حطيته في وسط الطنجره على نار هاديه، وخذيت نقلي فيهم كلهم بعضهم. يتقلى لين نشم ريحه الفاح طلعت. توا نمرق. حطيت ما يقارب إترا ونص ماء، وتغطيه وتخليه يغلي. ماذا بك تمرق بالكدا على خاطر العدس هذا يشرب الماء وتنجم تشيح وتتحرق لك. وهكا ال soupe lentilles نتاعنا طابت. donc juste شوية بخار هكا قلقني باش نحب نوريكم quantité نتاع الماء قداش اللي بقات في ال soupe lentilles وكيفاش texture نتاع ال lentilles نتاع العدس كيفاش. donc زدت عليهم رشيشه معدنوس وسكرت الغاز وغطيته، ومن بعد خديت quantité اللي مش ناكلها وعملتها بال hand blender. انا نحبها مرحيه، وفما اللي ما يحبهاش من عائلتي مرحيه، donc ما نرحيش ال quantité الكل. وعزينتهم في وسط ال bol نتاعي بنكيتات زيت زيتونه وعرف نعناع ورشيشه قارص وهكا بنينه. وبالنسبة للطريقة الثانية تكون بال crème liquide. ناخذ quantité اللي حاجتي بها من ال soupe lentilles، ما تحطوش في ال quantité الكل خاطر ال crème liquide تنجم تقرص لك الماكله. donc خذيت انا quantité نتاع ال soupe lentilles اللي مش ناكلها في وقتها، غليتها مليح مليح وحطيت فوقها ال crème liquide. بالنسبة للناس اللي تقلقهم طعمه ال crème liquide ويحسوها نيه والا حامضه والا قارصه، اذواق. donc تغلي ال crème liquide مع ال soupe lentilles بالكدا بالكدا، ومن بعد ترحاها بال hand blender. donc انا غليت ال soupe lentilles مليح مليح ومن بعد حطيت ال crème liquide نتاعي، ومن بعد رحيتها بال hand blender. تنجموا تحطوا فوقها نكيته قارص، تنجموا شوية حبق، تنجموا شوية كيلو زعتر، تنجموا شوية فلفل مهروش. وهكا كانت دبرتنا اليوم، وان شاء الله نراكم في دباره اخرى. استودعكم الله.